وش اسمك؟ محمود. ها؟ محمود أحمد يحيى. محمود من؟ أحمد يحيى. والمدام الورية؟ حبش. صفتشة ورية؟ يا لعنة الله على باليها. اثنين اللي عندك؟ الرقو. اثنين؟ الرقو. نرقوا. وكم هبالك؟ هبلي 1000. عبد الله لو 100 وانا 90. كم؟ من 1000 من 1000 على وين؟ على الواحد. وين الباقي؟ واحد ورا. كيف المقعدة؟ تفتح. اسمك ورفع؟ محمود أحمد يحيى سلمى. محمود أحمد يا حسن.